اطبخ ايه النهارده؟ انا بجد مش عارفه. اطبخ مثلا بيتزا او مكرونه بشاميل. هشوف كده ايه اللي فيه في التلاجة وهشوف هطبخ ايه بقى. يا نهار ابيض، ده التلاجة فاضيه خالص. لا انزل اجيب حاجات، اعمل ايه يعني؟ خلاص بقى انا هنزل واشوف كده هجيب ايه. كده رجعت البيت، انا هروح احط شنطتي في المطبخ واغير هدومي واروح اعمل الاكل. ايه ده؟ شكل ادهم جه، هروح افتح له الباب. وعليكم. وعليكم السلام. الاكل جاهز؟ اه الاكل جاهز، اتفضل. طيب ماشي. نضيف نضيف ده نضيف وكمان التنظيف ما بيخلصش، ايه ده كله يعني؟ والبيت كمان ما شاء الله كبير قوي، فانا هلحق ده انضفه كل يوم ازاي؟ واصلا هو اصلا ما بيلحقش يتوسخ. استغفر الله بس واتوب اليه. كمان ده كان فيه لوحده. ايه ده؟ هو مين اللي بيرن الجرس؟ هروح اشوف كده. هاي. لحظة، هو انت مين؟ انا الشغالة الجديدة هنا. الشغالة؟ اه يعني الخدامة اللي هنا. مم، اه طيب طيب ماشي بعد كده. اه هو فين ادهم؟ ادهم في الاوضه اللي فوق، اتفضل. لا ثانيه، ودي ايه اللي جابها هنا ان شاء الله؟ يعني اخلص من واحده تجي واحده تانية. استغفر الله واتوب اليه. واصلا هو ادهم من امتى بيجيب خدامات او حاجه؟ مش عارفه، انا لازم اطلعها برا البيت. لازم اعمل ايه اعمل ايه؟ هو اصلا ليه جابها يعني؟ انا لازم ادور فكره. لازم. فين الحظ بتاعي ده؟ مالها دي لما شافتني كأنها شافت عفريت؟ مالها يعني؟ استغفر الله واتوب اليه. انا هروح اكمل تنظيف احسن لي. دي اخت صاحبة ادهم تقريبا كده يعني. انا مالي بقى، هروح اكمل الشغل بتاعه وخلاص. اعمل اكل ايه النهارده؟ ايه ده؟ الجرس بيرن، هروح اشوف مين. ترى مين اللي هيجي دلوقتي؟ انا هروح افتح وخلاص. السلام عليكم، اتفضلوا ادخلوا. والله لازم اطلع بسرعه. انا كده خلصت. دلوقتي بقى انا هطلع لفوق عشان اكمل الاوض اللي فوق وكده هكون خلصت. لازم اروح الاقي الشنطه عشان هي اكيد في اوضه ادهم. هروح كده ادور عليها، اخيرا لقيتها. انا قلبت الاوضه كلها. هروح بقى كده انا هحطها في الاوضه في اوضتها. وكده هنشوف هيحصل ايه. انا كده حطيتها تحت السرير. هنشوف بقى ايه اللي هيحصل دلوقتي. ده هو انت بتعملي ايه هنا؟ انت مالك بقى يا سراء يا حراميه يا نصابه؟ انت بجد بجد يعني انت ازاي عملتي كده؟ انا والله مش فاهمه. ايوه زي ما بقولك. ثانيه، انت سامعه الصوت اللي من فوق ده؟ متوقعنيش في كده صوت تكوني بس ايه خالص. يعني؟ انا مش مش هسيبك عارف، ولا ادهم تعالي هيسيبك، نشوف وهتشوفي بسرعه. ايه اللي هيحصل دلوقتي فيكي. ايه كده بكل وقاحه كده يعني؟ ثانيه، انا اولا ما سرقتش حاجه، ثانيا مش هسمح لك تقولي عليا كده وانا هسكت. ترد كمان. لا بجد انت وقحه قوي يعني الدرجه دي؟ اصلا انت كده كده هتتكشفي. هو حصل ايه؟ اقول لكم النصابه الحراميه دي عملت ايه. انا كنت داخله هنا طالعه اخش الحمام، تمام؟ وفجاه بلاقيها طالعه من اوضتك ومعاها كده حاجه زي شنطه او كده، وجريت على الاوضه هنا وحطت حاجه وبعدين طلعت بقى كانه في حاجه. لا ثانيه، يعني معاها زي ايه يعني؟ والله الكلام ده كده انا ما عملتش حاجه، انا كنت اصلا طالعه هنا انضف. يا بتقولي كمان كدابه. لو عايزين شوفوا الاوضه هنا، شوفوها عشان انا ما عملتش حاجه اصلا. طيب ماشي، هنشوفها وهنشوف مين الصادق ومين الكداب. طيب ماشي، وشوفوا عشان انا قلت الحقيقه.